والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في برنامجكم السابقون الأولون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يمن علينا، فأن يجعل هذه المجالس في صحيفة حسناتنا، وأن ينفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لا شك ولا ريب أيها الأحبة الكرام أن في الكلام عن مناقب الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، وفي ذكر شيء من قصصهم وأخبارهم، زيادة في الإيمان بإذن الله عز وجل، فهم القوم لا يشقى بهم الجليس، وتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. فسماع قصص الصحابة الكرام تحفز الإنسان لتحقيق مزيد من التقوى والمسارعة والمسابقة إلى الله عز وجل، للوصول بإذنه سبحانه وتعالى إلى جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. سوف يكون كلامنا في هذا اليوم بإذن الله عز وجل عن صحابي جليل لزم النبي صلى الله عليه وسلم ملازمة عظيمة، روى عنه علما جما كبيرا، خاصة فيما يتعلق بالقرآن الكريم، ألا وإن هذا الصحابي هو عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. عبد الله بن مسعود اسمه عبد الله بن مسعود بن غافل الهذلي، حليف بني زهرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، فهو صحابي، وأمه أيضا صحابية، وزوجته زينب صحابية. كان هذا الصحابي الجليل رضي الله تعالى عنه وأرضاه من أوائل من آمن وأسلم بالنبي صلى الله عليه وسلم، حتى ذكر عن نفسه بأنه كان سادس 6 أسلموا ودخلوا في دين الله عز وجل، واستجابوا وشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وهذا لا شك ولا ريب أنه شرف عظيم جدا لهذا الصحابي الجليل الذي لازم نبينا صلى الله عليه وسلم ملازمة عظيمة. ومعلوم بارك الله فيكم أن هؤلاء الصحابة الكرام الذين أسلموا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بداية الأمر وجدوا شدة عظيمة، وآذاهم كفار قريش إيذاء عظيما كبيرا، ولكن كما قال الله عز وجل إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وفي هذا تنبيه لنا بارك الله فيكم أن الإنسان في هذه الدنيا قد يتعرض إلى ألوان من الأذى ومن الكلام ومن الإيذاء من قبل أشخاص مختلفين، ولكن الأذى الأكبر عندما يصدر من الأقارب والأرحام يكون مؤلما جدا للإنسان، فواجبنا أن نصبر بارك الله فيكم. كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقني من اليقين ما تهون به علي مصائب الدنيا. كلنا يعلم سلمكم الله أن الإنسان إذا صبر على المصائب رفع الله عز وجل له الدرجات العظيمة وأعطاه الحسنات الجزيلة، ولكن أحيانا ما يكون عندنا يقين بهذه الأمور الشرعية العظيمة التي أخبر الله عز وجل أنه سيعطيها لمن صبر على البلاء، فنحتاج بارك الله فيكم إلى يقين عظيم جدا بالله سبحانه وتعالى. فليكن من دعائنا اللهم ارزقني من اليقين ما تهون به علي مصائب الدنيا. اشتد الأذى على الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، وفيهم عبد الله بن مسعود. أذى بارك الله فيكم يتعلق بالسخرية، بالاستهزاء، أذى جسدي، أذى لفظي، حتى أن كفار قريش تجرؤوا على بعض الصحابة الكرام وقتلوهم رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ماذا فعل الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم؟ صبروا واحتسبوا، وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم ودلهم على الهجرة إلى الحبشة. وكان عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى ممن هاجر وترك مكة المكرمة وذهب مهاجرا إلى الحبشة. ولا شك ولا ريب أن الإنسان إذا ترك بلده صعب عليه الأمر جدا، ولكن كيف إذا كان الأمر يتعلق بترك مكة المكرمة؟ وهذا ما فعله عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى، فهو قد هاجر إلى الحبشة، وأيضا بارك الله فيكم هاجر بعد ذلك
إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. وأهل الهجرة لهم الأجر العظيم والفضل الكبير والثواب الجزيل من ربنا سبحانه وتعالى. من شدة ملازمة عبد الله بن مسعود للنبي عليه الصلاة والسلام لم يتخلف عن أي غزوة مع نبينا صلى الله عليه وسلم، فقد شهد غزوة بدر وشهد سائر المشاهد مع نبينا عليه الصلاة والسلام، بل كان له موقف مشرف جدا في غزوة بدر، فقد كان هو الصحابي الذي قتل أبا جهل عدو الإسلام والذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم، هو الذي أجهز عليه، وهذا الأمر أعطاه الله عز وجل لعبد الله بن مسعود، وانتقم الله عز وجل لنبينا صلى الله عليه وسلم من عدو الله أبي جهل الذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم إيذاء عظيما. وهذا طبعا درس لنا جميعا إلى أن الذي يتطاول على النبي عليه الصلاة والسلام سيجازيه ربنا سبحانه وتعالى إن لم يتب هذا الإنسان في الدنيا قبل الآخرة، نسأل الله العفو والعافية. لذلك قال بعض أهل العلم في قول الله عز وجل ورفعنا لك ذكرك، كل من يتبع ويعظم ويحب النبي صلى الله عليه وسلم يرفعه الله سبحانه وتعالى. وفي قول الله عز وجل إن شانئك هو الأبتر، كل من يبغض النبي صلى الله عليه وسلم ويكره نبينا عليه الصلاة والسلام هذا شخص يقطعه الله سبحانه وتعالى. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن أحب نبيه حبا صادقا عظيما. عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه حتى بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كان يغزو في سبيل الله، فقد شارك في فتوح الشام وفي معركة اليرموك عليه رضوان الله تعالى. وكان عبد الله بن مسعود شديد الملازمة لنبينا صلى الله عليه وسلم. جلس مرة جماعة من الصحابة الكرام يتكلمون، فيهم أبو موسى الأشعري وفيهم أيضا أبو مسعود البدري رضي الله تعالى عنهم أجمعين. فقال بعضهم للآخر أن عبد الله بن مسعود أو هذا الرجل لا أعلم أحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلم بكتاب الله من هذا الرجل. فقال أبو مسعود البدري لأبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وأرضاه، قال بأن عبد الله بن مسعود كان يشهد إذا غبنا، أي أننا نحن معشر الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم قد ينشغلون ببعض الأمور، أمور الحياة ومسائل المعيشة، وأما عبد الله بن مسعود لشدة ملازمته للنبي صلى الله عليه وسلم ما كان يفارق نبينا عليه الصلاة والسلام وما كان يترك النبي صلى الله عليه وسلم. بل أيضا بارك الله فيكم عبد الله بن مسعود مشهور بلقب وهو ابن أم عبد ويكنى بأبي عبد الرحمن. قال بعض الصحابة الكرام لما قدمت، وهو أبو موسى الأشعري، لما قدمت أنا وأخي إلى النبي صلى الله عليه وسلم كنت أظن أن عبد الله بن مسعود من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم هو وأمه، لكثرة ما كانوا يدخلون على نبينا صلى الله عليه وسلم. فانظروا إلى هذا الصحابي الجليل الذي لازم نبينا صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم لن يسمح لشخص رديء الطباع، وحاشا عبد الله بن مسعود من ذلك، أن يلازمه وأن يكون قريبا منه. فلما كانت الصفات الحسنة والخصال الجميلة والصفات الطيبة والعبادة والزهد والورع والتقوى موجودة عند هذا الصحابي الجليل كان ملازما لنبينا صلى الله عليه وسلم. وهنيئا والله لمن كان هذا حاله من الصحب الكرام، لذلك امتازوا عنا ورفعهم الله عز وجل رفعة عظيمة. بل كان عبد الله بن مسعود يأذن له نبينا صلى الله عليه وسلم إذنا خاصا، ويسمح له بأن يدخل عليه في أوقات لا يسمح لباقي الصحابة أن يدخلوا على النبي صلى الله عليه وسلم فيها، لحب النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن مسعود ولمحبة عبد الله بن مسعود بنبينا صلى الله عليه وسلم. وهذه بارك الله فيكم منقبة عظيمة جدا لهذا الصحابي الجليل، ومنزلة عظيمة جدا من منازل الإيمان من الله عز وجل بها على هذا الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. بل كان عبد الله بن مسعود بارك الله فيكم من شدة ملازمته للنبي صلى الله عليه وسلم يشبه النبي صلى الله عليه وسلم في هديه وسمته وكلامه وطريقة تعامله. وهذا بارك الله فيكم يأتي للإنسان إذا أكثر من مخالطة شخص. تجد أحيانا بعض الأشخاص
لا يوجد بينهما نسب مشترك، ولكن الأول يلازم الثاني ويحبه، فتجد بينهم أمور مشتركة، والأول بارك الله فيكم يكون مثل الثاني. وعبد الله بن مسعود من شدة حبه للنبي صلى الله عليه وسلم كان الصحابة الكرام يقرون ويعترفون بأنهم لا يعلمون شخص أشد يعني مشابهة للنبي صلى الله عليه وسلم في سمته وأخلاقه ودله، أي طريقة كلامه وأسلوبه، من عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. فانظروا إلى هذا الحب العظيم الذي كان في قلب عبد الله بن مسعود لنبينا صلى الله عليه وسلم، حتى أن طريقة كلامه، طريقة ممشاه، طريقة حديثه مع الناس كانت مثل طريقة كلام النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا يكون في قلب من؟ قلب المعظم لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، يمتلئ قلبه محبة لكتاب الله ومحبة لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فيمشي على خطى وطريقة نبينا عليه الصلاة والسلام. فالصحابة الكرام من شدة حبهم للنبي صلى الله عليه وسلم اتبعوا طريقته وأسلوبه وهديه حتى في التخاطب مع الناس. الآن نذكر ونقول لبعض الناس: لا تأكل بشمالك، ولا تشرب بشمالك، لا تعطي بشمالك، ولا تأخذ بشمالك، كل هذه الأمور افعلها بيمينك. يقول: لما أصنع هذا؟ نقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك ويفعل ذلك. فإذا كنت معظما موقرا محبا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فكن معظما لسنته وهديه وطريقته بأبيه وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. الآن قد يوجد بين بعض الأشخاص شيء من القطيعة وشيء من العداوة. إذا أردت أن تطبق طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، اعف واصفح وسامح الناس وطهر قلبك من الغل والبغي والحسد. كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: واسلل سخيمة قلبي، يا رب ارزقني قلبا طاهرا بعيدا عن الغل والحقد والحسد. هكذا كان قلب نبينا صلى الله عليه وسلم، وهكذا كان الصحابة الكرام يحرصون على تطهير قلوبهم فتمتلئ حبا وشوقا لله وتعظيما ومحبة لنبينا صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى كان معروفا بأمر معين تميز فيه عن عدد كبير من الصحابة. ما هو هذا الأمر؟ طبعا ذكرنا شدة ملازمته للنبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يمثل جانب السنة. وأيضا كان معتنيا بكتاب الله عز وجل عناية عظيمة، يعني بارك الله فيكم من الصحابة المتخصصين في التفسير. فقد قال الذهبي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه: وكان من أذكياء العلماء، كان ذكيا نابها نبيها فطنا رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فوجه هذه النعمة التي أعطاها الله عز وجل لعبد الله بن مسعود، وجهها للعناية بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يعتني بالقرآن عناية عظيمة. أتعلمون بارك الله فيكم من الذي أثنى على عبد الله بن مسعود في جانب العناية بالقرآن؟ إنه نبينا صلى الله عليه وسلم. كان يحث الصحابة الكرام على أخذ القرآن ورواية القرآن وقراءة القرآن عن أو على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكان نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: خذوا القرآن من أربعة. الصحابي الأول عبد الله بن مسعود ابن أم عبد، والصحابي الثاني معاذ بن جبل، والصحابي الثالث أبي بن كعب، والصحابي الرابع سالم مولى أبي حذيفة. بل قال عبد الله بن عمرو بن العاص: ما زلت أحب عبد الله بن مسعود لما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يحث على أخذ القرآن من هؤلاء الأربعة. فانظروا بارك الله فيكم كيف خص الله عز وجل هذا الصحابي الجليل بمزيد عناية بكلامه وكتابه سبحانه وتعالى. ومعلوم بارك الله فيكم أن من أقبل على القرآن رزق الهداية، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ومن أقبل على القرآن رزق رقة القلب. فكان عبد الله بن مسعود رقيق القلب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أين الدليل على هذا؟ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هذا جبل لو أنزل عليه القرآن لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، فكيف بصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم يسمعون القرآن من نبينا صلى الله عليه وسلم ويروونه عن نبينا مباشرة
بأبي وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. ذكرنا سلمكم الله أن هذا الصحابي كان يتميز بشدة ملازمة النبي صلى الله عليه وسلم وبالعناية العظيمة بكلام الله عز وجل، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحث الصحابة الكرام على أخذ القرآن عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أي كان عبد الله بن مسعود إذا أراد الناس مثلا أن يتعلموا القرآن، النبي صلى الله عليه وسلم يحث الصحابة الكرام تعلموا القرآن من عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. ومن شدة عنايته بالقرآن أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب أن يستمع لتلاوته لكلام الله عز وجل. ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعبد الله بن مسعود: اقرأ علي القرآن. فقال عبد الله بن مسعود: يا رسول الله، وشوف الأدب مع النبي عليه الصلاة والسلام، يا رسول الله أقرأ عليك القرآن وقد أنزل الله عز وجل عليك القرآن؟ قال له نبينا صلى الله عليه وسلم: اقرأ فإني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأ عبد الله بن مسعود واستفتح بسورة النساء، فبلغ قول الله عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال له نبينا صلى الله عليه وسلم: حسبك، فإذا عيناه تذرفان بأبي وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. فانظروا كيف كان نبينا صلى الله عليه وسلم يستمع لقراءة عبد الله بن مسعود ويتدبر ويتأمل في كلام الله جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه، وكيف كان نبينا صلى الله عليه وسلم يعتني بالقرآن عناية عظيمة، يتلوه ويراجعه مع جبريل ويقرأه في الصلاة، وكان يضع رأسه في حجر عائشة وهي حائض فيقرأ القرآن، وكان أيضا يحب أن يستمع القرآن إذا قرأه الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ليست مجرد هذه المسألة ليست مجرد استماع لكلام الله، وإنما استماع مع تدبر وتفكر في كلام ربنا سبحانه وتعالى، كما قال بعضهم: فتدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن خير من كلام الشاعر. قول الله عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. القلوب التي تعرض عن الله عز وجل هي القلوب المحرومة، وأما القلوب المقبلة على كلام الله والتأمل والتدبر في كلامه وكتابه سبحانه وتعالى هي قلوب لينة وقلوب رقيقة. قال الله عز وجل: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. هكذا تكون مكانة القرآن. وفي هذا والله تنبيه لجميع الآباء والأمهات: لو كنت أنا مقصرا أو أنت مقصرا أو أنت مقصرة، لا بد والله أن نعتني بتعليم أبنائنا كلام الله سبحانه وتعالى. آباؤنا وأجدادنا كان حظهم من العلم الدنيوي الشيء القليل، بل لعل بعضهم كان أميا لا يقرأ ولا يكتب، ولكنهم ما كانوا يتهاونون أبدا في تعليم أبنائهم كلام الله سبحانه وتعالى، بل كانوا يفرحون إذا قطع أبناؤهم شيئا من الحفظ أو التقدم في حفظ كلام الله سبحانه وتعالى. فلذلك أيها الآباء الكرام، أيتها الأمهات الكريمات، اعتنوا بتحفيظ أبنائكم كلام الله سبحانه وتعالى حتى يسيروا على طريقة عبد الله بن مسعود وسائر الصحابة أجمعين الذين أخذوا القرآن والعلم عن سيد الخلق نبينا صلى الله عليه وسلم. أيضا سلمكم الله وبارك الله فيكم، من مناقب عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم أثنى عليه ثناء عظيما. كان عبد الله بن مسعود في مجلس وحضرة جماعة من الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، فانكشف شيء من ساقه، وكان في ساقه دقة بارك الله فيكم. ما معنى الدقة؟ أي أن فيها شيء من الضعف والنحافة، والريح كانت إذا جاءت بارك الله فيكم الريح القوية كانت تميل عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. فهذا الموقف أضحك الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، فقال لهم نبينا صلى الله عليه وسلم: أتضحكون من ذلك؟ لساق عبد الله بن مسعود أثقل في الميزان من جبل أحد. فانظروا إلى الفضل العظيم والإيمان الكبير الذي كان عليه هذا الصحابي الجليل رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وفي هذا الخبر بارك الله فيكم تنبيه لنا أن في يوم القيامة قد يوزن الشخص نفسه، وقد توزن صحيفة العمل، وقد يوزن العمل نفسه. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وفي هذا دليل على أن الذي يوزن هو العمل. وأيضا جاء في بعض الأخبار كحديث البطاقة أو غيرها أن الذي يوزن صحيفة العمل. وأيضا في هذا الخبر دليل على أن الذي يوزن هو العامل نفسه، والله سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. ولكن الخلاصة من هذا شرف عبد الله بن مسعود، فقدمه وساقه أثقل في الميزان من جبل أحد، هذا الجبل الكبير والجبل العظيم الموجود في المدينة النبوية. وزن ساق عبد الله بن مسعود أثقل في الميزان عند الله عز وجل من جبل أحد، لأن العبرة عند الله عز وجل ليست بالأجساد، ليس بالطول أو العرض أو جمال الجسد، وإنما العبرة بارك الله فيكم بما يوجد في قلب الإنسان وبالأعمال التي ظهرت على جوارح الإنسان وعلى لسان الإنسان. فهذا هو الميزان. الناس ما يتفاضلون بارك الله فيكم يوم القيامة بأحسابهم وأنسابهم وأجسادهم وأبدانهم وجمالهم، وإنما يتفاوتون ويتفاضلون بالعمل الصالح. إن كان عمل الإنسان صالحا فليحمد الله عز وجل، وإن لم يكن عمل الإنسان صالحا فليتدارك من الآن، فلا يزال في العمر بقية. وسارعوا وسابقوا، هكذا يحثنا الله سبحانه وتعالى على المسارعة والمسابقة لجنة عرضها السماوات والأرض وعدة المتقين. أيضا بارك الله فيكم من مناقب وفضائل عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى أنه نزلت فيه بعض الآيات من القرآن الكريم. كان عبد الله بن مسعود مع جماعة من الصحابة منهم سعد بن أبي وقاص يجلسون مع النبي صلى الله عليه وسلم، والصحابة الكرام أغلبهم كان من البسطاء والفقراء، يعني بعضهم كان نسبه شريفا عظيما، مع شرف نسبه بارك الله فيكم لم يكن عنده المال الكبير والمال الوفير. فكان كفار قريش إذا جاء النبي صلى الله عليه وسلم وجلس مع الصحابة الكرام يزدرون هؤلاء البسطاء والفقراء من الصحابة، فيقولون للنبي صلى الله عليه وسلم اطرد عنا هؤلاء، أبعدهم عنا، لا نريد أن نجلس معهم. فنزل فيهم قول الله عز وجل ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. وكان فيهم بارك الله فيكم عبد الله بن مسعود، وكان فيهم سعد بن مالك عليه رضوان الله تعالى. فانظروا بارك الله فيكم أن الميزان الحقيقي عند الله سبحانه وتعالى هو تقوى الله عز وجل. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، ولا فرق بين عربي وعجمي عند الله عز وجل إلا بتحقيق تقوى الله سبحانه وتعالى. فهذا بلال بن رباح رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان حبشيا كما يذكرون في ترجمته وفي سيرته، ولكن كان مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي عليه الصلاة والسلام سمع صوتا عليه في الجنة. فهذا دليل على أن الأعمال يرفع الله عز وجل بها الإنسان ويرزقه أعالي الجنان بإقباله على العمل الصالح. أيضا بارك الله فيكم من مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه كان قريبا من النبي عليه الصلاة والسلام، معتنيا بتلاوة القرآن وقراءة القرآن على الوجه الذي قرأه نبينا صلى الله عليه وسلم. يعني بارك الله فيكم لا يجوز لي ولك أن نقرأ القرآن على أهوائنا، وإنما نحرص على تعلم أحكام التجويد حتى نقرأ القرآن على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم. فانظر بارك الله فيكم إلى فضل ضبط وإتقان القرآن، أنك تقرأ القرآن كما قرأه نبينا عليه الصلاة والسلام. فعبد الله بن مسعود كان محققا لهذه الأمور، وأيضا بارك الله فيكم كان عالما بتفسير كلام الله سبحانه وتعالى، فهو حبر من أحبار هذه الأمة، رجل قد ملئ علما رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكان يقول لقد أخذت 70 سورة أو أكثر من فم النبي صلى الله عليه وسلم، أي ضبطها ضبطا مباشرا من قراءة نبينا عليه الصلاة والسلام. وكان يقول رضي الله تعالى عنه وأرضاه لا توجد سورة في القرآن إلا وأنا أعلم أين أنزلت، ولا توجد آية في القرآن إلا وأنا أعلم فيما أنزلت، ولو كنت أعلم أن أحدا أعلم مني بكتاب الله عز وجل تبلغه الإبل لأتيته حتى أروي عنه العلم. وأيضا كان يذكر عن نفسه بأنه من أعلم الصحابة في كتاب الله عز وجل، وكان يقول وما أنا بخيرهم. فانظروا إلى هذا العلم عندما يكون مصحوبا بالتواضع
لله سبحانه وتعالى، ومعرفة أقدار ومنازل الناس، كما كان عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى يفعل ويصنع. كان يذكر عن نفسه بأنه من أعلم الصحابة بكتاب الله وبكلام الله عز وجل، ولكنه في نفس الوقت كان يقول: وما أنا بخيرهم، أي لست أنا بأفضل الصحابة الكرام، هناك من هو أفضل مني وأعلم مني وأكثر تقوى وإيمانا مني. فالله در هذه القلوب التي كانت تقبل على الخير وتعترف بالفضل لأهل الفضل، وتعرف بأن غيرها أفضل منها. لأن بعض الناس لما يقبل على الطاعة وعلى العبادة قد يتصور بأنه لا يوجد أحد أفضل منه، وأن الناس كلهم لا يساوون شيء، وأنه هو الصالح العابد الزاهد القانت، والناس كلهم فجار فساق والعياذ بالله. وهذا طبعا أمر خطأ كبير وشنيع، وطريق لم يكن عليه حال صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، بل كانوا بارك الله فيكم من أهل العبادة والعلم العظيم الراسخ المتين، مع احتقار وازدراء النفس عليهم رضوان الله تعالى. وأيضا بارك الله فيكم في كلام عبد الله بن مسعود السابق رضي الله تعالى عنه وأرضاه تنبيه وإشارة أنه كان يعتني بالتفسير عناية عظيمة جدا. فلا بد علينا والله أن نعتني بتفسير كلام الله حتى يحيي الله عز وجل قلوبنا، لأن بعض الناس يقرأ القرآن، هذا إذا قرأه طبعا، وهو لا يفقه شيء من كلام الله عز وجل. لا أقول بارك الله فيكم بأن هذا الإنسان لا يفقه شيء من كلام الله عز وجل لأنه مثلا لا يحسن العربية، لا، ليس هذا هو السبب لذلك، وإنما السبب لذلك التفريط والإهمال. وإلا فتجده هذا الإنسان مثلا مثقف، يقرأ، يتابع الأمور الجديدة، ولكنه لم يكلف نفسه أبدا أن يتعلم بعض الأشياء اليسيرة في تفسير كلام الله عز وجل. أضرب لكم مثال. الآن بارك الله فيكم نقرأ في سورة الفاتحة، فنقرأ: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. هل سألنا أنفسنا ما الفرق بين اسم الله الرحمن واسم الله الرحيم؟ هل سألنا أنفسنا بارك الله فيكم ما معنى والعاديات ضبحا، غاسق إذا وقب، ويل لكل همزة لمزة، والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود، وغير ذلك من الآيات الكثيرة جدا. نحن نعرف أشياء دنيوية كثيرة، ولكننا نحرم أنفسنا من التدبر والعناية بتفسير كلام الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم دعا لعبد الله بن عباس: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. ولو كان علم التفسير غير مهم لما فسر النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. فمن أنواع وأقسام التفسير تفسير القرآن بالقرآن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يفسر القرآن بسنته، وهذا هو القسم الثاني من أقسام تفسير كلام الله عز وجل. القسم الأول تفسير القرآن بالقرآن، فالقرآن هناك آيات فسرت بعض الآيات، مثل ماذا بارك الله فيكم؟ قال الله عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. هذه الآية تبين أن الصلاة لها وقت، لابد أن تؤدي الصلاة في وقتها. طيب، جاءت آيات أخرى: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. هذه الآية فيها تفسير للقرآن بالقرآن، ففسرت الآية الأولى وذكرت الآية الثانية مواقيت الصلاة. طيب، مثال على تفسير القرآن بارك الله فيكم بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، مثلا بارك الله فيكم قول الله عز وجل: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. فسر النبي صلى الله عليه وسلم أن معنى الزيادة رؤية الله سبحانه وتعالى. مثال آخر قال الله عز وجل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وسنة النبي صلى الله عليه وسلم بيّنت لنا كيف نؤتي الزكاة وكيف نخرج الزكاة. فلذلك بارك الله فيكم من أراد أن يحيي الله عز وجل قلبه وأن يعيش حقا وصدقا مع القرآن، عليه بالإقبال على كلام الله وتفسير كلام الله عز وجل. وليكن بارك الله فيكم عندنا في بيوتنا ولو كتيب صغير في تفسير كلام الله سبحانه وتعالى. رب آية نقرأها سلمكم الله وبارك الله فيكم ينفعنا الله عز وجل بها نفعا عظيما. قد نكون نحن نحفظ هذه الآية ونتلوها دائما، ولكن أحيانا يكون لبعض الآيات وقع خاص في بعض المواقف وفي بعض الحوادث. فلذلك بارك الله فيكم لنقتدي بعبد الله بن مسعود ونعتني العناية العظمى بكلام ربنا سبحانه وتعالى. فإن من اعتنى بكلام الله عز وجل رفعه الله سبحانه وتعالى الرفعة العظيمة وأعطاه المنزلة العالية الكبيرة. ثبت أن عبد الله بن مسعود كان قائما في المسجد يصلي، ومر عليه نبينا صلى الله عليه وسلم
وطفق يستمع لقراءة عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى، وعبد الله بن مسعود يصلي. فلما سجد عبد الله بن مسعود قال النبي صلى الله عليه وسلم: سل تعطه، سل تعطه، يعني اسأل رب العالمين وسيعطيك الله عز وجل. وهذه والله بشرى عظيمة من نبينا صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى. ماذا صنع أبو بكر؟ كان هذا الموقف بحضرة أبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما. توقفنا بارك الله فيكم عن موقف النبي صلى الله عليه وسلم، وكان معه أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما عندما وجد عبد الله بن مسعود يصلي، وكان عبد الله بن مسعود يدعو الله عز وجل في سجوده، فقال له نبينا صلى الله عليه وسلم: سل تعطه، سل تعطه. عبد الله بن مسعود بارك الله فيكم ما كان يعلم عن هذا الأمر، ذهب إليه أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه وبشره بالخبر، فجاءه عمر بن الخطاب أيضا مسرعا يريد أن يبشره بماذا قال له نبينا صلى الله عليه وسلم. فقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه: أخبرني بذلك قبلك أبو بكر. فقال عمر بن الخطاب: ما سابقت أبا بكر في شيء إلا وسبقني أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فانظر إلى فرح الصحابة الكرام لثناء النبي صلى الله عليه وسلم على عبد الله بن مسعود، وكيف كانت قلوبهم سليمة صافية إذا وجدوا مدح النبي صلى الله عليه وسلم لبعض الصحابة الكرام، بادروا رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم بإخبار هذا الصحابي وبتبشيره بهذه البشرى العظيمة. وانظروا كيف كانت همة الصديق عليه رضوان الله تعالى في إيصال هذا الخبر بسرعة إلى عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. لكن السؤال سلمكم الله: بماذا دعا عبد الله بن مسعود في هذا السجود الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعبد الله بن مسعود: سل تعطه، سل تعطه، وعبد الله بن مسعود لا يعلم طبعا بكلام النبي صلى الله عليه وسلم لأنه كان مشغولا بالصلاة. كانت من دعاء عبد الله بن مسعود في هذا الموقف بارك الله فيكم: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد، وأسألك مرافقة نبيك صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد، وأسألك نعيما لا ينفد. هكذا كان دعاء عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. دعا الله سبحانه وتعالى بالثبات على دينه، فقال: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد، أي أن أكون ممن يثبتون على هذا الدين العظيم فلا أترك هذا الدين. فمعنى هذا الدعاء: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ومن دعاء عباد الله الصالحين في القرآن العظيم: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وأيضا دعا عبد الله بن مسعود الله سبحانه وتعالى، سأله بأن يرزقه نعيما لا ينفد، أي يرزقني يا رب النعيم والأنس بك والراحة بك والسعادة بك سبحانه وتعالى، ولا ينقطع عني هذا النعيم. والقلب والله إن كان معمورا مقبلا على الله، ووجد الإنسان نفسه في الدنيا في جنة قبل جنة الآخرة. لذلك كان بعضهم يقول: في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. وسأل أيضا الله سبحانه وتعالى أن يرزقه مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. فانظروا إلى الهمة العظيمة التي كان عليها الصحابة الكرام حتى في دعائهم، يعني ما كانوا يسألون الله عز وجل فقط الجنة، وإنما يسألون الله عز وجل أعلى الجنة، كما كان نبينا صلى الله عليه وسلم يحث الصحابة الكرام: إذا سألتم الله عز وجل فاسألوه الفردوس الأعلى، فهو أعلى الجنة وأوسط الجنة ومنه تتفجر أنهار الجنة. رضي الله تعالى عن جميع الصحابة أجمعين. أيضا بارك الله فيكم من مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن الصحابة الكرام كانوا يثنون عليه ثناء طيبا وثناء عظيما، فكانوا يذكرون بأنهم ما يعلمون أحدا أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم في السمت والهدي من عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وكان بعضهم يذكر لبعض بأن عبد الله بن مسعود كان يحضر مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا هم غابوا عن نبينا عليه الصلاة والسلام. وأيضا كان عمر بن الخطاب إذا ذكر عبد الله بن مسعود يقول: كنيف ملئ علما، هذا الرجل وهذا الجسد قد امتلأ علما وأصبح ريانا مرتويا من العلم الشرعي الذي أخذه عن نبينا صلى الله عليه وسلم، وأخذه أيضا من كلام الله وكتابه سبحانه وتعالى. وهذه والله منقبة عظيمة جدا
لهذا الصحابي الجليل بأنه كان من علماء الصحابة وأحد أذكياء العلماء وأحد الصحابة الذين أقبلوا على العلم المبني على كتاب الله وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. ثبت أيضا في الخبر سلمكم الله وبارك الله فيكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مع أبي بكر الصديق في مكة، وكان عبد الله بن مسعود يرعى غنما لبعض أهل مكة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم واستدعى الراعي، ومن كان الراعي الآن؟ عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وقال: أيها الراعي أحضر لنا شاة حتى نحلبها. فقال عبد الله بن مسعود: إني مؤتمن، هذه أمانة عندي ولم يأذن لي صاحب هذه الأغنام أن أحلبها لكم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن مسعود: هل عندك شاة لم ينزو عليها فحل؟ فقال عبد الله بن مسعود: نعم. فأحضر شاة صغيرة، مسح النبي صلى الله عليه وسلم ضرعها، ثم بعد ذلك امتلأ هذا الضرع لبنا فحلبه نبينا صلى الله عليه وسلم، فشرب منه نبينا عليه الصلاة والسلام وشرب منه الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ثم بعد ذلك جاء عبد الله بن مسعود لما رأى هذا الأمر من النبي عليه الصلاة والسلام قال: علمني من هذا الذي قلت، أنت الذي قلت شيء كبير وشيء عظيم، هذا الضرع ما كان فيه شيء من اللبن فامتلأ لبنا، ثم بعد ذلك قلص لما تركت هذا الضرع. فقال نبينا صلى الله عليه وسلم: إنك لغلام معلم. قال عبد الله بن مسعود: رويت بعد ذلك 70 سورة من فم النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هذا الموقف بارك الله فيكم يبين لنا شدة أمانة عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى، وإلا لو سمح للنبي صلى الله عليه وسلم وللصديق أن يحلب بعض الأغنام الموجودة عندهم، هذا الأمر لن يظهر ولن يكتشفه صاحب الأغنام أبدا، ولكن كان مؤتمنا على هذه الأغنام، فلم يريد أن يخل بهذه الأمانة أبدا. وليت بعض الموظفين حقيقة يسمع مثل هذا الكلام ويعلم بأن العمل أمانة وأموال الدولة الموجودة عنده أمانة، وأن مثل هذه المسائل لا بد أن يعتني بها عناية عظيمة، فقبل أن يراه أي أحد من الناس يراه ربنا سبحانه وتعالى. ومن كان أمينا هكذا كان أيضا أمينا على كلام الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ومعظما لكلام الله عز وجل، ومقبلا على العناية بالقرآن العظيم، فلم يخرم حرفا من كلام ربنا سبحانه وتعالى. أيضا سلمكم الله من مناقب عبد الله بن مسعود عليه رضوان الله تعالى أن عبد الله بن مسعود كان معروفا باتباعه سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كان يحدث الصحابة الكرام وتكون مواعظه قليلة في بعض الأيام يعني ليس كان في كل يوم يحدثهم بالموعظة عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقيل له: هل زدتنا؟ لماذا لا تزيد علينا في الموعظة؟ فقال لهم كلاما خلاصته: هكذا كان نبينا صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة. والله من طبق طريقة النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله وجدها فعلا تلامس وتطبق قول الله عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الإثقال على الناس بكثرة المواعظ بعد كل صلاة، وبعد مثلا كل ركعتين من ركعات التراويح، وفي كل وقت وفي كل حين، قد يكون أمرا صعبا ثقيلا على نفوس الناس. وأيضا ترك هذه الدروس والمواعظ بالكلية أيضا أمر سيضر الناس في دينهم. فعبد الله بن مسعود كان يتبع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، كان يعظ الناس ويبلغ دين الله، ولكنه ما كان يثقل عليهم ولا كان يطيل عليهم، هكذا كانت طريقة النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا من عناية عبد الله بن مسعود بسنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: الاقتصاد في السنة خير من الزيادة في البدعة. يعني رجل قد يفعل أمرا مبتدعا فيتعبد لله عز وجل البدعة الطويلة العظيمة التي تكون مثلا متعبة ومرهقة وفيها ذكر لله عز وجل طويل وعظيم، ولكن على خلاف سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فعبد الله بن مسعود يقول: الذي يتبع السنة ويكون قد جاء بالأمور الأساسية أفضل من الشخص الذي يتبع البدعة ويزيد على دين الله زيادات طويلة ما أنزل الله عز وجل بها من سلطان. وهذه من أين تلقاها عبد الله بن مسعود؟
تلقاها من نبينا صلى الله عليه وسلم الذي كان يحث الصحابة الكرام على اتباع سنته. فكان نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم محدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فالله في اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وعدم الزيادة على سنة النبي عليه الصلاة والسلام، وعدم الإنقاص عليها. من مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه دخل مرة على زوجته زينب رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ووجد بأن زينب قد وضعت على رقبتها خيطا. ماذا صنع عبد الله بن مسعود؟ تحسس هذا الخيط وقال: لقد أصبح آل عبد الله أغنياء عن الشرك، وجذب هذا الخيط وقطعه، وقال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. فقالت له زوجته بأني لما وضعت هذا الخيط قبل أن أضعه كنت أمر في بعض الأماكن، فإذا لم يكن عندي هذا الخيط كانت عيني يقع فيها شيء، وإذا كان يوجد هذا الخيط لم يقع هذا الأمر في عيني. فقال لها عبد الله مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه: هذه من الشيطان. أفضل من هذه الطريقة، وهل فعلت طريقة النبي عليه الصلاة والسلام، أنك تنفثين في العين وتقرأين: اللهم رب الناس أذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. لماذا قال عبد الله مسعود لزوجته زينب مثل هذا؟ لأن الذي يقرأ القرآن كله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلى قول الله عز وجل من الجنة والناس يجد جميع آيات القرآن كلها تحثنا وتحضنا على إفراد العبادة لله الواحد القهار جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه، إما تصريحا وإما تلميحا. يعني آيات صريحة، قال الله عز وجل: واعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، هذه آيات صريحة في عبادة الله سبحانه وتعالى. أو آيات بارك الله فيكم تحثنا على توجيه القرب والعبادات كلها لله سبحانه وتعالى. لذلك إخواني وأخواتي، في شرعنا وفي ديننا لا يجوز لنا أن نعلق خيوطا على الرقبة أو العضد نزعم بأنها تدفع العين وأنها تجلب الخير وتدفع وتطرد السوء والنحس والشر عندنا أو عنا، فهذا الأمر محرم ولا يجوز. إذا أردت أن تحفظ من جميع الشرور والآفات عليك بذكر الله عز وجل، أشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خالتك أركانه. وأيضا بارك الله فيكم النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلمنا دائما: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. فالإنسان الموفق يلجأ إلى الله عز وجل ويضرع إليه: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أي إله مع الله؟ لا يوجد إله مع الله عز وجل يصنع مثل هذا. وعبد الله مسعود تحسس وتفقد مثل هذا الأمر ونبه زوجته على هذا الأمر، لأن هذا الأمر بارك الله فيكم قد يكثر عند النساء بسبب جهلهن. بعض الأخوات ما تعلم حكم مثل هذه الأشياء وتذهب وتعلق هنا خيطا وتعلق هنا خيطا، فلا بد أن نبين لها: إذا أردت أن تحفظي من العين والحسد اتركي عنك مثل هذه الأشياء. والإنسان دائما وأبدا يحصن قلبه ويحصن إيمانه باللجأ إلى الله سبحانه وتعالى، والله عز وجل سيحفظك من كل سوء وشر. يقول ربنا سبحانه وتعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. ويقول نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. لذلك أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، علينا دائما وأبدا أن نلجأ إلى الله ولا نعلق قلوبنا إلا بالله سبحانه وتعالى. والعجب العجاب أن بعض الناس ينسى اللجأ إلى الله عز وجل ويعلق قلبه بخيط منتن قديم أسود اللون يضعه على الرقبة، أو بعض الخيوط التي يربطها على السيارة. أين اللجأ إلى الله ذي الجلال والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحانه وتعالى؟ لذلك بارك الله فيكم لا بد أن نلجأ إلى الله عز وجل. عبد الله بن مسعود بارك الله فيكم كان يعظ الناس وينصحهم فيقول: تعاهدوا القرآن فهو لأشد تفصيا من النعم في عقلها. أي أنك إذا أردت أن تضبط القرآن كن بارك الله فيك ممن يتلو كلام الله عز وجل ويراجع محفوظه بشكل دائم. لماذا؟ لأن القرآن يتفلت، والقرآن بارك الله فيكم إن لم يتعاهده الإنسان بكثرة المراجعة سينساه سريعا. ومن أعظم طرق مراجعة القرآن التي كان الصحابة الكرام يتبعونها أنهم كانوا يقرؤون كلام الله عز وجل
خاصة في صلاة الليل. يعني إذا صلوا الضحى مثلا أو صلوا النوافل أو صلوا حتى في الفرائض مثلا الصلوات السرية يراجعون القرآن في الصلاة. وطبعا في الليل لا تسأل عن عبادتهم وطاعتهم لله عز وجل. لله قوم أخلصوا في حبه فرضي بهم واختارهم قداما، قوم إذا جن الظلام عليهم أبصرت قوما سجدا وقياما. ومن راجع القرآن في هذه الأوقات الضائعة المهدرة عند كثير من الناس ضبط القرآن الكريم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ذكر بأن حافظ القرآن وحامل القرآن إن قام به بالليل والنهار لم ينسه، وأما إذا ترك القيام به نساه، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. من فضائل ومناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه كان يسمع ويطيع لولاة الأمر من الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. استدعاه مرة عثمان بن عفان فقال له بعضهم: لا تذهب إلى عثمان ونحن سنمنعك إن وقع عليك مكروه. قال: إن لعثمان له علي بيعة. فهكذا كان يتميز الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. توفي في السنة 32 من الهجرة ودفن بالبقيع بمدينة النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعنا بهذا الصحابي الجليل في الفردوس الأعلى مع نبينا صلى الله عليه وسلم وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وعلمائنا ومشايخنا وولاة أمرنا الكرام. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.